اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان، وفي غزة وفي فلسطين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم عليك بأعوانهم ومواليهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم خذهم كما أخذت عادا وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان، وفي غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم كنصر يوم بدر. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم افتح لهم فتحا مبينا. اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم أيدهم بروح القدس. اللهم أيدهم بروح القدس. اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم. الله أكبر.